الحسين ما يريد ناس قفاصة مثلكم وما ملتزمين يخدمون. ليش الحسين مع ابوك؟ ترى كل احنا نحب الحسين. فاتتك البارحة شلون قاعدة تشوقي اللي تموت دق ورقص للصبح. همزين ما جيت علي. ليش همزين ما جيت؟ شنو لك انت وين عايش؟ غير محرم، ناس تزور، ناس تخدم، جا احنا شنو واحد من العالم؟ اي والله صحيح. رايك شو نسوي يعني؟ خويا باكر تعال علي الصبح حتى نشوف لنا موكب ونروح نخدم بيه ونطلب الاجر والثواب حالنا حال الناس. تمام، خوش فكرة، باكر الصبح اجيك. يلا مشينا ذاك الموكب حتى نرتب ويا الولد. شنو اليوم الوجبة؟ شنو نوزع؟ ما ادري والله، نشوف الشباب، واذا هاي نجمع فلوس نشتري عصير، ماي، فواكه، كلها بثوابه. بس شوقي ترى انا ما عندي فلوس وخاف زحمة. لا عادي يا اخوي، ترى اهم شيء النية. زين انت منين جبت فلوس؟ والله حجي انا طول السنة اجمع، اشتغل، اتعب منا منا، اجمع، حاط لي صندوق صغير، وكل ما يصير عندي كم فلس اذبن بيه، ومن يجي محرم اشارك. شوقي ادفع لي وانا بس تصير عندي فلوس انطيك اياهن. اي سهلة هاي ولا يهمك. شوقي شوف هاي الصاروخ مو بنية قنبلة. ولك حنا نشوف، بطل هاي سوالفك احسن لك، لان عيب، هاي ايام محرم ولازم نصير خوش اوادم. اي والله نسيت. يلا عيني امشي نحضر امورنا ويا الشباب، وانت اثقل شوية. لا شوقي اوقف هسه وقت صلاة، والصلاة اهم من كل شيء، والامام الحسين عليه السلام استشهد من اجل الصلاة. بارك الله بيك، والله صحيح، جاي يأذن. يا حسين بضمايرنا صيحنا. ها شباب قواكم الله، ماجورين ان شاء الله. اخوان احنا نريد نشارك وياكم بالموكب، فلوس، شغل، حاضرين. عمي انتم وينكم؟ وين الحسين؟ وين الخدمة الحسينية؟ الحسين ما يريد ناس قفاصة مثلكم وما ملتزمين يخدمون. ليش الحسين مع ابوك؟ ترى كل احنا نحب الحسين. لا عباس لا، باب الحسين مفتوح للكل، وان شاء الله جماعة من هسه يتوبون من سوالف الحرام والتقفيص. هو عوف، ترى هو هم حقه، عباله احنا نكذب او جايين مثلا نضحك عليه، ترى احنا كل احنا يعني بالنتيجة خدام للحسين سلام الله عليه. يلا اخوان ما صار شي، مأجورين، والله يتقبل طاعاتكم خدمتكم الحسينية. عمي سامحوني، كلام ابو علي صحيح، بس دير بالكم ترى الحسين مو بس بعاشور، الحسين موجود على طول. والله كلامك صحيح، وان شاء الله نلتزم، والله كريم. وين صار هالحمار؟ غير يجي، صار ساعة خابرته، قال هسه اجي، وشو لحد الان ماكو. ها شوقي خير خبصتني، ايش عندك جايبنا هنا؟ جبتك هنا حجي حتى تشوف بعينك. إن شكو ششوف؟ حجي هاي صيدة، هاي أرض مال واحد مسيحي تركوها أجداده من زمان وهاجروا، وخلوا بها حارس مدري فلاح، وهذا مات من زمان وظلت القاع تايهة. اي وشنو يعني؟ يعني فرصة، يعني مليارات. ما فهمتك شلون؟ ولكن نزور الطابو ونحولها باسمنا ونبيعها ونستفاد. زين شو رتب هذا الموضوع؟ شوف هاي الأرض قديمة وأوراقها كلها قديمة ومو واضحة، فإحنا هسه تعبتنا، تدري شو نسوي؟ نرتب لنا عقد بيع أولي بين جدهم المسيحي وجدنا، ونزور توقيعات، وأكيد راح يطلبون شهود كبار بالعمر، نشوف لنا كم شايب ناسي حتى اسمه، نعطيه كم فلس ويشهد لنا، وقبل نصادق العقد يم كاتب عدل، ومدام ما حد راح يطالب بيها يعني مضمونة 100%. عاشتي لك هذا الشغل عدل. اي عبوسي بس بلا زحمة عليك، بالله ما تشوف لنا جدك، وإذا ما يقدر يطلع لنا احنا نروح يمه. بس فهمني خير، شو تريد منه؟ احنا نريده بس يوقع لنا على هاي الورقة. وجدي شنو علاقته بالموضوع؟ لأن جدك كان شاهد على البيعة. انه جدك يشهد على عقد بيع قديم بين جد شوقي الله يرحمه وبين المسيحي صاحب الارض. وإذا ناسي هسه بس يشوف الملايين راح يتذكر. يعني الشغلة كلاوات وتزوير، وتردون تورطون هالشايب المسكين بآخر أيامه. يعني قلنا انت تستفاد ويانا كم فلس. لكم انتم شنو ما تتوبون من عمايلكم السوداء؟ قبل كم يوم مسوينا رزقكم وتخدمون الزوار وتخدمون الحسين، وهسه تردون تقفصون على العالم؟ يا بعد كيفك هسه شنو هي ترى كلها أرض متروكة، وإذا جدك ما يقبل ألف واحد غيره يبوس يدينا على مود الفلوس ويوقع لنا. وجدك رجليه بالقبر باقي لش كم يوم، استفاد منه كم مليون. لا انتم مو مال احترام، طلعوا برا، انا هسه اتصل بالشرطة واحكي لهم كل شيء ويجون ياخذوكم. قوم منا شوفي قوم منا، هذا مو وجه نعمة.